مساء الخير كبيدات، كيف نتوما؟ بخير؟ مزيانين؟ اش كتعاودوا؟ حبكم تكونوا بخير وعلى خير. صراحة البارح كنت مريضه حتى عاد الصباح، ولكن الحمد لله دابا رجع فيا شوية ديال الضوء، الحمد لله يا ربي الحمد. اول حاجة اللي خديكم علينا، فاش كتسولوا كتقولوا وصل غفرتينا من ستوريات، شوفوا غير الصوت ديالي وعيني يعطيكم الخبر، عيني مدمعين والله، لك الحمد لله يا ربي الحمد. دابا بخير وعلى خير. اليوم صبحت شي شوية باقا فيا الروح وباقا مهلوكه، ولكن الحمد لله صبحت مزيانه. شوفوا البنات، ليك النهار حطيت لكم مزيل العرق ياكو. صراحة انا غلط كنطلب المسامحة والله الا غلط، عملت غلطه وصراحة ما متاكدتش يعني من البواطات، شحال زعما شحال كيعدلوا كاملين. المهم دابا تاكدت من الثمن ديالهم، حيت نسيت دابا شهر وزيادة من درت مع السيدة، نسيت صراحة، قلت لها تنستعمل جربتهم عطوني. المهم الكبيدات ديالي كما قلت لكم، اللي كتعاني من ريحه العرق، شوف حنا عيبنا واحد، ولكن كاين الناس اللي كيعانوا من ريحه العرق اللي كتكون بصح يعني قاصحة ولا صعيبة، يعني تقدر انت ماشية مع اخر وكتشم منه الريحة من 4 متر و 5 متر، والله الا ما بالك اللي كيتفزكوا كاملين. كاين كل واحد وكيفاش ريحه العرق ديالو. انا جبت لكم الحل، عرفتوا اش دي سوسي عامله واحد ال pack فيه 3، صوروا هذه كتبقى اكثر من 30 لكم، انا اللي فتحاها دابا اكثر من شهر وانا كنستعملها وبقى هي هي. تشوفوا هذه وعرفتوا كتبقى هذه تبقى لكم من شهر حتى لشهرين، كتبقى لكم واحد البواطه، ولكن امنه صحية البنات، 100% طبيعيه، ما فيها حتى شي اضرار. ما تخافوا من الناس اللي كيخافوا من الكريمات اللي كيدهنوا تحت يدهم، يعني من الكوسيسات اللي كيخرجوا، ما تخافوا من حتى شي حاجه، امنه في 100% البنات. كما قلت لكم البنات، اش دي سوسي عامله لنا البرومو مزيونه البنات، واحد ال pack فيه 3، فيه عندنا 3 ديال مزيل العرق، وكل واحد بريحته. عندنا ديال الفواكه الحمراء، وعندنا ديال المسك، وعندنا ديال الحامض. كيحمقوا البنات، تصور كدهان كتبقى عمل شغل، مشي عمل الرياضه، جري، كتبقى فيك الريحة ما كايناش ابدا. واخا تخلف شحال ما عدلت الرياضة، فين مشي فين ما مشيتي، ريحه العرق ما كايناش. دوقا يومين 3 ايام بلا دوش ولا ريحه العرق فيكم البنات. يعني عن التجربة ديالي جربتها انا وجربوها عجباتها نسات خوتي، عرفتو كتحمق هذه. بعدا هذه انا ننصحكم بها اللي كتعاني من الريحة ديال العرق البنات. كما قلت لكم يعني الكريمة طبيعية، يمكن لكم يعدلوها الكبار والصغارين، حتى اللي صغارين يمكن لهم يعدلوها مزيونه. والثمن الكبيدات هو اللي غيكون صدمة. صوروا هادو ب3 200 درهم البنات، صوروا 200 درهم اللي عاد بقى معكم المدة ديال 6 شهور. هادي عمل لها شهرين، وهذه شهرين، وهذه شهرين. شكون بحالكم 200 درهم المدة ديال 6 شهور وانتينا كتعاني من الريحة؟ لا ما يمكنش. ندم يعتني براسو اول حاجة، راه المظهر هو كل شيء. خلينا يعني من اللباس وما من كل شيء، راه بنادم يكون لابس غير camisole عادي ولا كريحته مزيونه، اكيد غتكون الجلسة هي هذيك. واخا يكون اخرى بحال دابا، واخا يكون لابسه classe، ولا بحال دابا كاين اللي كيكون في العراسات لابسين القفاطن والتكاشط، يا لاله هنا نبات، ومن كتقرا تسلم عليها ريحتها الله يحسن العون. ها الحال بنتي ما تحشمش، شطح ردح حيح، ها الحال هو هذا الحال، هو هذا الكبيدات. عمل اللي بغيتي تعدل، الريحة ما كايناش.